السلام عليكم خوتي، معكم ميدو كلاش. ça y est ميلود ميلونجي TV ça y est ما بقاش خوتي. سمية جديدة تاع القناة مليون فصاعدا ميدو كلاش. ça y est خوتي، على بالكم دروك راني قلت لكم خوتي اليوم، الموضوع اليوم تاع اليوم خوتي جبت لكم بوكيمون جديد. بوكيمون هذا ما بغاش يحشم، هذا راجل باغي يولي مرا بالسيف، باغي يولي مرا بالسيف خوتي. ها خوتي مسمي روحه عروسة البحر ومسمي روحه هيام. ها خوتي يا خوتي الرجلة وين وصلت؟ واه خوتي لو كنت تدخلوا القناة نتاعه تاع تلقاو الالوفات نتاع المحبين نتاعه ومدعمينه، وقال لك رديناه قدوة. واه خوتي قدوة، الناس كيما هادو ولاو قدوة. واه راحو سما ما بقاش خوتي. شوفوا المسخ. راه يضرني راسي، راني نعصب بالدراهم تاعنا، دراهم عزاز وجايين شابين ما شاء الله ما شاء الله، والله العظيم انتم غيارين وحريين، وراني عارف اش كاين، وراني عارف على ما راني نهدر. عروس البحر هو ما شاء الله ما شاء الله. مقهورين مقهورين، وراني في داري وراني بالصوالحي ما شاء الله ما شاء الله. موتة موتة موتة، تعيبوا على القصبة، القصبة مازال ما بلعتش، تعيبوا على السبيطار، السبيطار مازال ما بلعش، وتعيبوا على المقبرة مازال الفاس يخبط، مازالت المقبرة قاع تديكم إن شاء الله وبحول الله. ما تعيبوش ما تعيبوش وما تهضروش الهضرة الزايدة، خاطش اللي فيكم يكفيكم، اللي فيكم يكفيكم، وما نزيدش نعاودها لكم. يلا يلا علي بابا علي بابا علي بابا، وال mot de passe راح عند علي بابا. ما شاء الله toujours ما شاء الله، شابه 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 شابه. رمضان يا محمد رمضان يا هيفا وهبي، حلي عينيك تتكلمي عن اكو شتو خوتي. حلي عينيك خوتي، شتو ولا ما شتوش؟ راه صاري. يا ايتها الرقاصه الله ينعلك، يا ايتها الملفوفه، الله ينعلك الله ينعلك الله ينعلك الله ينعلك الله ينعلك بنادم. انا عفو عليك كلام وحش، مطيح في روحك ومطيح في بلادك. يا البهلوان يا ما تحشمش على روحك، ما تتوبش الله، ما تتوبش الله. واش دخلك؟ باغي غير نسقسيك انت واش دخلك في محمد رمضان؟ الممثل محمد رمضان واش دخلك فيه؟ ها تعرفه انت باش تهضر عليه؟ قول الخانز الكلب تعرفه؟ ها واش دخلك انت في روطانا ها بارولي؟ واش دخلك فيه؟ روطانا بارولي شريف عليك خير منك الكلب. الله ينعلك الله ينعلك الله ينعلك ويمسخك. ما تحشمش على روحك، ها ماكش باغي تتوب الله، ها ماكش باغي تتوب الله، انت قدوة نتايا على الشيطان وتوب لله وولي راجل كيما كنت، ها واستغفر مولاك. اخوتي اخويا واش راك باغي؟ انت مسمي انت راجل، سميتك الحقيقية سفيان بوعيط، مسمي روحك هيام وعروسه البحر، وانت راجل كي داير اصاحبي، ما تحشمش على روحك، ها انت راك جايب جهنم جهنم هاربه وانت لاحقها، ها الله يهديك اخويا الله يهديك، توب لله، اقسم بالله الا راني معاك صح كاخوه، توب لله صاحبي ونعس الشيطان وتقي مولاك خوتي. نعل الشيطان اخويا نعل الشيطان. en plus de ça زاد قبضوك الشرطة في بلاصة ما نشقاش نحكولك، شبعوك سقله على الخدمة اللي راك تخدمهم. انا على الشيطان اخويا انا على الشيطان، الله يهديك، انت راجل ماشي مرأة. الآية تقول ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ورددناه في أسفل سافلين، صدق الله العظيم. اختيك صاحبي اختيك مع الطريق اللي تمشي فيها. خوتي واش نقول لكم، هذا هو الفساد، هذا هو الفساد، هادو هما اللي راهم يفسدونا في المجتمع خوتي. هادو هما الناس اللي ردتهم قدوة وردتهم حاجة كبيرة. هادو هما خوتي. خوتي في نهاية الفيديو بارطاجيو معاكم ميدو كلاش، دعموه واشتركوا في القناة، واللي مازال ما اشتركش اشترك خوتي. مرحبا بكم مع ميلود كلاش، الى الملتقى ان شاء الله.